سيد أحمد الشرع، ما في دقيقة ونص. أحمد الشرع، أنت منصب حالك رئيس جمهورية لمرحلة انتقالية ورئيس مجلس الوزراء ورئيس الأمن القومي ولا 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 ولا. بس المشكلة مالك مصدق حالك إنك أنت نصبت حالك رئيس جمهورية، أنت محسب حالك إنك رئيس إدلب، مو إدلب، نص إدلب ما كنت أخذ، ريف إدلب ما كنت ماخذه، محسب حالك ساعتك بإدلب. أنت حبيبي أنت رئيس جمهورية، أنت مسؤول عن 14 15 مليون زلمة. وين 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 المسؤولية؟ وين وين؟ بعدين ما تفهمنا، تشرح لنا شو عم بيصير، ما طالع لنا بني ادم مثقف يطلع على التلفزيون يحكي شو صير. الساعة تارك لي كم كلب جعاري عم يطلعوا على التلفزيونات وعم يطلعوا، حاشا مو الكل، بعض عم يطلعوا ويحكوا. ما عندك انسان محترم. خلص فهمنا يا اخي، وزير الدفاع تبعك ما بيعرف يحكي كلمتين اساسا، يمكن ما معه شهادة، بس بنعرف عنه انه عامل عملية تجميل بمناخيره، مع انه كان اسلامي، شلون عمل عملية تجميل بمناخيره؟ المهم ما عندك شخص يطلع، ما في غير الشخص الوحيد اللي شفته مثقف ابن الدغيم، والنعم منه، انسان مثقف حكيم، بس الزلمة فيه شغله واحدة، عصبي وهجومي، وبده لسه اكثر حنكه حقه. ما الزلمة ما كان ما اندعك بالسياسة لسه 100%. ما عندك حدا تاني غيره، هذا بيطلع بيعوي وهذا بيطلع بيحكي وهذا وهذا. بعدين شو هي السياسة؟ انت دولة، نظام دولة قائمة، جيش، شو هذا نظام قص الشوارع؟ مو انت عم تقول قتيبة ياسين امبارح صرع راسنا، قال انتم مبعوصين انه رئيسنا مسلم بيصلي. لك والله كلياتنا مسلمين، كلياتنا بنصلي. هي يا قتيبة ياسين، هي الجيش العربي السوري اللي تابع للسيد أحمد الشرع المسلم السني عم بيقصقص شوارب العدو. انت بتقبلها يا قتيبة ياسين؟ حاكيني، مو انت رجل اعلام عم تحكي؟ حاكيني شو هي قصص؟ بالدين الاسلامي علموكم تقصصوا الشوارب المشايخ؟ هيك الاسلام دينكم؟ اذا هيك الاسلام دينكم انا ما عاد بدي تصير مسلم. والله مو هيك الاسلام، هيك درسوكم الاسلام؟ ما بعرف شو على اي قانون انتم شلون ماشيين. بعدين في شيء اسمه الهجري عميل وخاين ويلي بدكم اياه وقاتل ومجرم، والله بدكم اياه مزبوط. وكل واحد حمل سلاح ضد الدولة لازم نوقفه ونشلحه السلاح ونحاربه، بس مو نقتله ونقص له شواربه ونزله ونذبحه ونصوره. اي خليتوا مسخرة. انتم وين عايشين يا زلمة؟ شو بكم؟ دولة دولة، هلكت الشعب، هلكت العالم، هلكت الناس. ما تقعدوا تطفى عم تعمل مثل سياسة بشار الأسد، أنا أو بالصرماية، ما في تفاوض، اقعد تفاوض معه، وصلتوا لحل، انتهت القصة، ما عاد في تفاوض، اعملوا حرب. بعدين شو هي عم تعمل حرب؟ إسرائيل نازلة فيك ضرب، تطلع على أذربيجان بتقابل الوفد الإسرائيلي، بتروح على الإمارات بتقابل الوفد الإسرائيلي وإسرائيلي. هذا مسلسل هندي ولا شو؟ فهمنا ليش عم يعني حاكينا، اشرح لنا، اشرح لنا، اطلع احكي. ديابي بعد وبيطلع وزير الدفاع والله بيطالع لي بيان على الانترنت كاتب له اياه ولد من الاولاد اللي حواليه. موسى العمر بيطلع ما بدي احكي، بيطلع بيتفزلك بيكتب شو هاد؟ وين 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 رجال الدولة؟ دولة انت، دولة، دولة سوريا دولة، وين الدولة؟ مالك هي دولة تشاركية كله بده يتشارك فيها، مالك انت عايش لحالك. مو بس جبهة النصرة بدها تسيطر على الحكم هي والاخوان المسلمين. وين عايش؟ شو هالفوضى؟ الشعب مات، مات الشعب، مات، ما في اكل، ما في شرب، غلا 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 وحرب وهلا تذبيح، والعالم فيديوهات فيديوهات فيديوهات. هدول عم يشنوا وهدول عم، ما حدا ياكل خرا ويقول لي انت عم تدافع عن، انا ما عم دافع عن حدا، انا عم دافع عن سوريا. بدنا سوريا. هيك طلعنا ثورة؟ والله كرهتونا الثورة، اقسم بالله كرهتونا الثورة، لك كرهتونا الثورة وكرهتونا سوريا وكرهتونا البلد.